ولاد سيد الشيخ خلاني ما جيتش واستاذنت من مدير حملتنا خونا سي ابراهيم مراد، واذن لنا مادام باش نجوا نخدموا ونتلاقاو مع خوتنا في تيسيسيلت ونسمعوا منهم ونسمعوا مشاكلهم ونسمعوا انشغالاتهم، صغار وكبار وشباب ومن كل. فقلنا احنا نفضلوا بدل من اللي نروحوا لهيه، كاين اللي ينوب علينا، ولكن هنا ما كانش اللي ينوب علينا، لازم نكونوا حاضرين بنفوسنا. احنا ماناش نحوسوا ان شاء الله نهار 7 سبتمبر باش ننتخبوا وننجحوا عبد المجيد تبون، لا لا، محتاجين كي ننجحوه ننجحوه بملايين مملينه، ماهوش ما ننجحوش ب5 ملايين و6 ملايين و7. لازم يكون الجزائر والجزائريات على بكرة ابيها متوجهين لصناديق الانتخاب وينتخبوا على هذا اللي هما داروا بينه وبينه، داروه واحد من العائله. باش واحد يسمي واحد عمي هذا يسمى داروا واحد من العائله، باش يسمي واحد خالي داروا واحد من العائله، باش يسمي واحد بوي داروا واحد من العائله. هذا راكم سميتوه كشعب جزائري عمنا تبون، واستحق هذه الرابطة اللي هي رابطه ابينا.